والو وليدي، ما تزعفش ما تزعفش. ما تزعفش. ها نهار بيها تكون وراكوني وقولي ما تزعفش. شوفي فيها، طلعي راسك. وين ها؟ كنتي هضري، ما درتي والو. ها وخرجي. يما ما تخليكش، يما دوي قتلها. هضري. والو. ديك الصحة de façon معاك ما نخافش. En plus عن بالك العشية نروح عند عجوزتي دوك تغزل وحدة مغزلة، عن بالك غير تشوفك مشطي ولا طيبي هكذا. انا بقيت ما نعرفش نطيب. مساء الخير. C'est la deuxième fois نرطي الماتش على جالو. كرهت خطرة هذه يما ما سيتش même pas تحبسو. لو كان دخلتي بكري ما يصرى والو. يا ورحمة باباك اللي راهو تحت القبر، غير كي يجي خوك نقول له باللي راكي معاديتني وتشوفي هو ينطقك. يما روحي روحي قولي له ما تفكش تخليه يدير مشي يحب. مساء الخير. دخلت الاخرى؟ ايه وليدي راك جيعان. قولوا لي موجدوا لي الحليب. دوك نروح نوجده لك. هما يوجدوه. خلي انا نروح. خويا واش راك؟ نقول لك سلام. قالوا لي قعد سمانه. وحده نعرفها تقرا معها في la fac. نديني. أمينة عندي هضرة معاك. دقيقة نكمل لها. ايه هنا كنت ياك. حميد وليد السي قدور او حط عينه عليك وهضر مع خوك، وانا يا دوك برك تلاقيت مع مو في ال marché، اما راه بالطبع على الكيف. حميد؟ شكون حميد؟ ال voyou ولا اخينا؟ شحال من واحد قصدك وما حبيتيش. كنتي صغيرة قلنا معليش، بصح دوكا راكي كبرتي. مانيش حابة. واش راح ندير معاك يا بنتي؟ مانيش حابة نتزوج، راني حابة نقعد مع البنات. نبيلة قولي لها. اختك ما عنده ما دخلها، راني معاك انتيا. شوفي الزواج فرض، والمراة لازم دير الدراري وتربيهم على واش قال ربي والديه. مالا انت ما قصديهاش كاع. علاش؟ كيما باباكم ما عطيتكمش كل شيء، ما ربيتكمش، ما وكلتكمش، ما لبستكمش، خليتكم ضايعين. ما عطيتيناش لينا، عطيتي لوليه. حنايا والو. شوفي كيفاش انا عايشين، نخرجوا من ال chambre غير كي ما يكونش هو هنا في الدار. ما متدواش بال bon، مديتي له كلش ليه ماشي لينا. رحمي على خوك، لو كان ماشي هو كي مات باباكم عمونكم يديو كل شيء، الدار الحانوت كل شيء. على بها تخليني مساكنه كيما حب، عايشين كالفيران، الضو ما نشوفوش، كي نتنفس نخاف يسمعني. كي يرجع خوك للجزائر يدير لها ربي تاويل. مانيش حابة نتزوج، راني حابة نقعد هنا، مانيش حابة نروح عند الناس. شوفي نخبيوك هنا في الشمبره وواحد ما يلقاك. ايه هنا ما يلقاونيش. قلت لهم يستناوني حتى نرجع، سيد الناس ملاح. ما عليه نستنى. دراهم تاع la route تصيبها فوق فريجيدار، يكفيو normal. بقى على خير، طريق السلامة وليدي. بابا لا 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 ما تقولوش، لو كان تقولو قتلني. اها اها صارت الليالي ما قسيت، هطلو دموعي وبكيت، خبيت سري وكميت، هذه قصتي في الحب. أنا في الحب ماذا عديت، صارت الليالي ماذا قسيت، هطلو دموعي وبكيت، خبيت سري وكميت، هذه قصتي في الحب. أنا في قلبي في الحب ندرى، اي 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 اي، لقيتها بات الدرا، اي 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 اي، ملكتني وسكنت قلبي، خليتها بحبها نسبي. ربي يعلم ربي. يمينة يمينة خرجي. وعلاش يمينة؟ دوك تجي تحشم بزاف، راهي توجد في روحها. جا نحوسو على مرا لوليدنا ماشي على بوبيه. دوك نروح نجيبها لكم. يمينة يمينة حلي الباب يمينة، والله اليوم خوك غير يقتلك. يمينة على ديري لي هكا، علاه وخري عليا انت يمينة. يمينة يمينة، ويلي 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 على تبهديلة، ويلي دايما البنات هما اللي يبهدلوني. يمينة يمينة خرجي. حشمت ما تلوموهاش، دوك يجي خوها وهو يجيبها لكم. تاكلوا شوية كاطو. ما جيناش ناكلوا الكاطو جبنا لكم. يما نوضي نوضي نروح. وراهي خرجي خرجي، فتحي يا كلبة، افتحي. قلت لك خرجي، ها؟ على ما تسمعيش. سارق وليدي مع الشيطان. ما حبيتيش تزوجي ها؟ هاوليك هاوليك. سارق وليدي مع الشيطان. تبهدلني قدام الناس، ملتي كلمتي، تحبي يقولوا خواتي يحكموا فيها. بلي فمك. عشان ما درت لك حاجة. بلي فمك. اروح. قلت لك خليها. اخرج اخرج كما تلقاش نقطتك، اخرج. هيا اخرج اخرج اخرج. تهديني بالموس، ها؟ حاضري دوك نوريك. انا قلت لك بلا الموس، ترفدي الموس في وجهك كلبه. راحي. دوك نوريك واش نسوى بلا الموس. تعرق. يا اخو عندهم نسايق تكون بلاد صغيرة شوي كبير برك اليوم.